السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا غسالة النوع هذا الانفينيتي، حجم 6 كيلو مثل ما تشوفوها. هذا الموديل راح اعطيكم طريقة فرمتة هاي الغسالة بدقمة الووتر والبورجرام وزائد الاون، هاي وهاي اشتغلت عندك. عفوا ما انداز عندها هاي شوف اشتغلت العضوية كلها. هاي مع هذا نجي نضغط ضغط على مستوى الماء، نختار الوش. هاي تختبرونها البروانة قامت تغسل يمين ويسار. من بعد الضغط على هاي الدقمتين ويا الباور راح تلمض الشاشة، تتركها تقريبا 5 ثواني وتنطفي من كيفها. نشغلها تدوس دقمة الووتر يوجه هذا القلوب وتدوس ستار او ما تدوس ستار، تقوم يختبر عندك الماطور يمين ويسار. دوس ستار حركها على السبين يختبر لك الجفاف، خروج الماء والخروج الثانية السبين تجفيف. هسه اشتغل عندنا الصمام باعوا. هذا الماء قامت تصفى وتقوم وقامت تجفف. لين طفيتها. هي هاي عملية ترسيت مالتها وعملية دخول التيست مود مالت الغسالة الانفينيتي. ويقوم الحوض يدور. راح نختار هذا. شوف شلون وجهت العضوية. يعني الفرمتة بس عندك ذن الزرين تتحكم بيهن، البقية هيك تتركها توج 5 ثواني. شوف 5 ثواني وتنطفي من كيفه. 5 دقات راح تنطفي. شوف انطفت. هاي خلصت التيست مود مالتها. نجي نفس العملية. هاي زر الباور مع هاي وجهت القلوبات. اختارينا هذا القلوب الوش. راح نختار عندنا اشتغل عندنا الصمام الماي، دخول الماي. هذا الماي هسه اشتغل ويا الغسيل. ويعني من نختار الوش يشتغل الصمام دخول الماي والبروانة يمنى ويسار. توقفها ستار تحول على السبين عن طريق هذا ويدوس ستار راح يفرغ عندك الماي ويدور عندك الحوض يدور يبدي التنشيف. هذا اختبار مالته.